السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ ça va؟ غادي نشارك معكم اول mini vlog ليا في المغرب. هنايا مشينا نبدلو الجو في واحد الفيرما كاينه في هواره عند صاحبتنا، وقلت نشارك معكم الاجواء اللي دوزنا، يعني كيف ما هي، بلا زواق بلا نفاق بلا حتى شي حاجه. كنت كان في الفيديوهات ديالي كنت كنحاول انني ندير داكشي زعما يكون زعما في واحد المستوى، وهذا لقيت بانه ما كاين ما احسن من البساطة والامور تكون كيف ما هي. غنشاركها معكم. اذا هنا غنبدا معكم من اكادير. هنايا مشينا عند سعيده، السيدة اللي كنكومونديو عندها، خدينا عندها شلاضه ودجاج محمر، وخديت عندها كذلك المملحات اللي كانوا رائعين، وكل شيء ديالها تبارك الله زوين. راه غادي نديرو معكم التذوق وغادي نخلي لكم المعلومات ديالها. بالعالي كتقول لي فاين. اختي، راكم في رعاية الله وحفظه. دابا حنا غنشرح لكم. دابا حنا قلنا لها اجي انت عندك الطوموبيل خاويه، ديري عندك الماكله. لا اختي، الله يرحم لكم والدي، صافي، الله يخلف عليكم. قالت لنا بسلامه الغدا. بصحتك اختي منى، بصحتك، حقك ماشي في الجنه. لا حق اختي، هو انا في الطوموبيل، الله يرحم لكم الوالدين. الجنة نتفاهموا عليها من بعد. المهم من بعد ما استفنا الماكلة البنات، خصكم تعرفوا بانه راه حنايا غاديين ثلاثة ديال العائلات، وكل وحدين مكلفين بشي حاجه. يعني انا تكلفت هكذا بالغداء اللي فيه دجاج محمر والشلاضه كيف ما شفتوا، وغادي نوري لكم اشنو تكلفوا البنات. درت les jeux de société. شنو اختي السهرات لكم اليوم مع الوليدات الصغار؟ ايوا وهنايا جبنا les fruits، وهنايا السقاطه، حيت غادي نديرو soirée cinéma. سينما. اش غنديرو؟ soirée cinéma. هيا. تكلفنا بالفطور. هنايا صحاباتي الاخرين تكلفوا بالفطور. هنايا كاينه la viennoiserie والحلوه، وهنا كاين الخبز ياك؟ وهنايا عندنا الماء والمناضه والكره من طبيعة الحال. السقاطه كيف ما شفتوا البنات، العصيرات، وهنايا جبنا معنا المملحات ديالنا باش نخزروا منى. لا اختي، مرحبا والف مرحبا، مرحبا. بارك الله فيك، شكرا. شكرا، مرحبا بجيجي شانيل. هذه بيت من؟ هذا بيت ديال حنان. انت ما لا اختي بيت. اختاروا اللي بغيتو. ها انت يا اختي علاش كيطلب بيتي؟ شوفوا اختي، شوفوا. يا اختي. يا اختي، واجي نضرب بكم دويره في الدويره ديال الفيرما. كيف ما كتشوفوا هنا، كيما كندخلوا مع الباب على اليمين كاين هذا ال séjour هذا، ومباشرة حداه كاين تبارك الله واحد الصالون كبير، تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله، اللي هو جا على شوكه، يعني جهة كتطلع هكذا على بلاصة كاين فيها النعناع وفيها شي زرع. و en face هنايا كيف ما كتشوفوا هذا الشرجم، فكاين هنايا الفصه، معاهم هما كيديروا الزراعة ديال الفصه، voilà كنقولوا الزراعة الفصه، المهم كيديروا الفصه صافي. وهنا كاينين les chambres. هنايا la première chambre تبارك الله متيسعه وزوينه، عجبني انايا هاد les têtes ديال الناموسيات ديالها كلهم زوينين. هنايا chambre double. ايوا وهنايا شديت لكم هاد التصويره هادي اللي فيها السمية ديال ولدها، عجبتني، كلها مخدومة باليد. وكاينه هاد la grande chambre. اختي. في غدا. غنستعمل معالق doré، والطبسل مع الطبسل، المعلقة مع المعلقه. هانتوما اختي شوفوا. ضروري هادشي. هادشي مغسول وممسوح. واش هادي فيرما ولا جايين اختي عند traiteur؟ هذا traiteur منى، لا مونينو مونينو traiteur. الله الا جات عليك. معلقه والفرشيطه فين؟ على اليمين وعلى اليسار. هنا البنات دايرين الدجاج كيتحمر، شفتوه؟ نعم. ولا ما دخلتوهاش؟ ماذا؟ لا، درنا في ال congélateur. صافي. لا تحية، عرفتي هذا ال congélateur والله عرفتي راه الله عمرها دار. مول بولو. لا خصني غنبيع لكم بولو بلاتي. دير مول لابال. لا المول لا تكونجلات، غنبيع لكم بولو بلاتي. نتوما البنات عصاتنا الزويتينات والحار مسكينه فوق الحامض، وهنايا ها المريقه ديالها كنسخنوا فيها. عرفتوا البنات ريحتها بحال ديال العراسات ياك البنات؟ عرفتوا ريحه من الشوفه تبارك الله. جيهان كدير واحد الجريمة هنايا. خيب، المهم ما عندي ما كنحملها. اناناس كيبغي التقنية وكيبغي المصماضي. ريحتي اناناس هنا. هذيك ما نهضرش عليها. صيفط انا المونكس هادي ما يشيط ليا. شوفوا البنات المونكس صيفطات، شوف البريك البريك. لا هادي ما يشيط ليا من ناكل فيها، ماشي بحال المونكا. شوفي يا اختي الخوال. راه شيط نمشي ناكل. ومازال عندنا حتى ال fruits dragon وعندنا الفرومبواز. سعدات لي راجلها خدام في ال marché. هنايا كنوجدوا البنات ال dessert كما كتشوفوا. جيهان حطات العرش، ما كرهاش حط النخلة كاملة، واخا النخلة ديال التمر ياك. لا بشرى وجيهان كيتفننوا. لا بشرى وفتيحه اللي صايبوا ال dessert، انا قطعت لهم غير. هو الاناناس وكليتي ليهم ال mangue. صحتي. وصحتك اختي. ما شتيش مخبيه التكليته باش ما تشوفينيش. انا وجيهان. عندك الزهر ما عنديش معاه. حنا ها انتم يا اختي، ها انتم على بشرى كتفنن لينا. زيدي الفرامبواز. البنات بالتصوير من الصباح ما كيدوروا فيا. يلا البنات سربيو سربيو، راه جانا الجوع. ماليش دهتي. ما جانا الجوع صاحبتي. ما تروحش الشاب، مرحبا والدي، بقات لنا 2 دقائق. الزيت ديكم طاب، كلشي طاب، كلشي طاب. وسربيو اختي، راه جاني الجوع. كلشي طاب. شحال حنا اختي الله يرحمك، حدنا معاك الغدا، مورا الغدا تقعدي انتيا. نجي لهنا. الحمد لله كاين soirée السينما، نحنا غير الشيبس. لا. شوفي شوفي، احسن بعدا. المعاد. ما عندش كيدار. عندك ماكلة المعن. لحمهم. صافي، من بعد ما قدينا ال dessert البنات وخلينا الدجاج كيسخن، هنايا جينا ناكلو شلاضه، تبارك الله كانت بنينه وزوينه. وهنا غنشارك معكم الحطه ديال منى يا لاله، قالت لك لا ضروري نديرو تبصيل وسط التبصيل ونديرو الكيسان وداك الشيء يكون على حقه وطريقه، واخا الفيرما خاص يكون كلشي على حقه وطريقه. الرجيلات نديرهم على برا ولا نديرهم على الداخل؟ بحال عندي انا غير ناكلو يا جيعان. انا normalement كنعرف كيف داروا لبرا، ولكن بحال حنا بغينا ناكلو اللي قالت حنا. حنا اختي داخليين ماشي خارجيين. صافي اختي، بحال كيبانو محمرين هاد الدجيجات ديالنا البنات. شوفوا شوفوا على مريقه شحال زوينه. شوف تغميره يا لاله ويا لاله. البنات. شكون صايب الدجاج؟ انا مرحبا على سعيده. مرحبا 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 البنات. شفتوا الدجاج محمر خصو يكون كيتكال بهذا ديال الزجاج ياك البنات؟ هذا خبز، هذا هاد الدجاجات ديالنا تبارك الله ما شاء الله، الله يخلف على سعيده. صافي البنات، كلينا الدجاج وغندوزو دابا ان شاء الله لل dessert، ولكن قبل بغيت نقول لكم باللي الدجاج كان بنين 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 بزاف. الا تشهات فيكم شي وحده الدجاج هكذا ديال جوج دجاجات ولا ثلاثة دجاجات، عليكم بسعيده، راه عندها غزال بزاف بزاف بزاف. هنا هذا ديال منى غمسينا وهي تشعل معنا، قالت لنا قلنا لها رجعوا داكشي على ربي، ياكلوا غير داكشي صاحبي. وراه شحال وسلا معنا. ما بغينا نعرض عليكم مرة اخرى نقلوا. ما بغينا نعرض عليكم. ما خلات. منى وعطيها عطيها باش دير الفاكهه. ديري الفاكهة هنايا. واختي ملي جبتها في البونبونيس ديري لي كليتو منها. سودي سودي سودي، هاري بريك اختي، الله يرحم الوالدين، الله يرحم لكم والدين، سودي. ترجع لمولاها. لا لا، غنخبيها نخبيها اختي، نخبيها من زمان. ندوق ماشي مشكل، يلا تشتي. ما صورت هذيك الحالة درتي، الله يوديك تمشي. شفتها. نعاونك نعاونك والله. صافي هكا زوين هادو. شوفي الا ما بقاتش شدت ديك الفاكهة غنحط ما عطا البيت الصغير. اه فهمتك. حنايا دابا هبطنا لتحت باش نديرو ال goûter. والله فرشنا الزربيه في الارض، شوفوا فرشنا الزربيه باش نوجدوا ال goûter هنايا، وقدامنا هذا المنظر الرائع هذا. هانتوما شوفوا. الله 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 الله. منى تسطات مسكينه، ولا كتلبح الحويجه كتجري علينا. عاوتاني شي حاجة جديدة moderne، ها انتم شوفوا. الله يهديك الله يهديك، منى تسطات كتلوح الحوايج. عرفتوا يا البنات، ما كاين ما احسن من الطبيعة والاجواء تكون هكذا على طبيعتها. هنايا كنوجدوا في ال goûter كيف ما كتشوفوا، وهنايا منى كتوجد لينا اتاي. لينا منى. اختي بغيت نطيب لكم اتاي. بغيتي لينا. ها انتم. يا بك واهلا وسهلا. وهنا جيهان خدامه على قدم وركبه، زعما راه خدامه وهي اللي وجدات كلشي هادشي، راه قدام الكاميرا. انا نقول لكم جيهان كتسمعيني. وهانتوما على منى جايبه ال matériel ديالها ودايره الكويسات الصغيورين وكتي لينا على حقها وطريقها. لازم نقطفوا النعناع. هذا ديال هواره، هذا ديال تيزنيت. هذا هواره وهذا ديال تيزنيت. ايوا بما اننا حنا كاينين في هواره عطينا هواره. بسم الله. الله يا البنات على اتاي على النعناع. نعناع ديال اتاي. هذا النعناع الهواري. هذا النعناع الهواري. انت كتعمري انت وجهها اش كدير حداك؟ شنو جهة؟ انا المشكل دابا كنشرب اتاي. غنعطيك النعناع فيه، شوفي. اش فيه؟ مازال ناقص الوصفة. اش تعطيني نعناع اش فيه؟ اي شاط الخير على زعير، علاش لحتي هذيك؟ ربيع هذا. إيه. النعناع. ما قالت بكره، ما قالت جحشتي. مالك منى؟ زرباني يلاه بركو زربانين كيفكروا في غدا باقي كاع ما انا كملوا كنفكر النهار. ما ناكل غدا هي. موجود ماكله تبارك الله كلشي كيموت. سلام على رسول الله. الى جا سيدنا محمد، الله معاه. العريس كيف يشوف العريس. صافي البنات، هنايا سالينا ال goûter ديالنا ومشينا نلعبوا واحد شويه. حنا دابا لاعبين، اش لاعبين جيهان؟ كوبي. كوبي، ولكن راه ما كاينش معايا جيهان في الفريق، انا كاينه مع بشرى وهي كاينه مع ايمان، وربحناهم 1-0. لا، حنا يلا كنتعلموا قال لك. ولا لا كتعلمي، راه الدريه مازال ما تولدش كيعرف كوبي. الحكمة قبل ما نلعبوا. لا اختي ما عرفت. عاونونا البنات في شي حكمه. ضربوا السيقه للدار. لا لا لا، العذاب لا، هذاك حنا لاعبين. حنا بغينا الحكمة ماشي العذاب اختي. لا، الحكمه. تقولي برا. حتى السبيطار ما قريب. هذيك البريوه الخايبه. البنات، normalement انا وبشرى اللي خسرنا، ودابا حكموا علينا باش نشربوا معلقه ديال الخل، وقلت لها لا، ما خلين ما حكمنا عليهم، ما بغاوش. لا اختي، واش قالوا لنا غسلوا الماء ولا نتعذب؟ لا، انا قلت لك شربي بيضة ما يمكنش. والخل. هذا كنمشي للسبيطار. ايوا راه ماشي حكيمه. انا دابا قلنا اللي جات فيها 12 هي اللي غادي تشرب سميتو الخل. دابا شكون، انا ولا انت؟ انا. جي زيد جي. هيا عامره. يلا سير. ما كتبانش الكاميرا. Dommage. سرطيح. ودابا وصلنا للوقيته ديال dégustation. انتم البنات غادي نجربوهم وغادي نردوا عليكم نشوفوا le goût ديالهم. ولكن واش هادو جابونيين ولا شينويين؟ الله اعلم، المهم مكتوبين بهاد الكتابة هادي، ما عرفناها كوريه، ما عرفناها جابونيه، ما عرفناها منين المهم جاية. حرف فوق حرف. هذاك الشيء. ها يلا دير الخير. المهم حنان عرفتي بزاف باش دير معايا. والله ما عنديش مع les mochis، والله ما كيتسلطوش، ما كيتسلطوش. انتم شو كيدايرين بحال مفندين في سميتها هي؟ نشا. راه كيكون فيهم نشا اصلا. ياك. اش كيتصاوب؟ نبداو، مستفزين. ودابا غادي نذوقوهم. صافي نبداو. ولكن عرفتي البنات ما شهيينش، عرفتي الخايبين مستفزين. لا، انا كنت عرفتي كنت مشهيه انني نجربهم. واجي جيهان، انا درت لك خاطرك، والله ما زين. انا déjà دايرين، شوفي كي والله الا déjà ضيقاهم، والله الا زوينين، اقسم بالله. انا ما عمرني تقتل باش نكون يا معكم قلتي انا صريحه. نبداو. نبداو. يلا، 1 2 3. 2 3. Pardon. عياني نحب عرسي بصح. عرفتي هاك والله البنات. عيانين بزاف. كلهم عطيناهم من قطعنا. ولا بلاش باش ما ديالهم بلاش باش الناس ما يتصيدوش يشريهم. 35 درهم هيا ب 700 ريال عندكم البنات تشريهم، وعيانين. خايبين خايبين. شوفوا la photo كيفاش دايرة attirante، انا قلت غيكون زوين. بغيت غير النسمه ديال ال fraise، ما كايناش ما كايناش. ودابا منى غادي تعطينا الوصفة ديال البركوكش ولا بركوكس، ما عرفتش شنو كتسميوه في المنطقة ديالكم. نتوما البنات، ها هي بدات كتخدموا بالماء، ياك؟ اييه. شحال ديال هنا عندنا 2 كيلو ديال بركوكش، وشحال ديال الماء؟ ما تصدعوناش عاوتاني، شحال ديال الماء عاوتاني ها؟ وكيفاش غيعرفوا البنات؟ ديال الصدر ديال الماء. صح. اه، الصدر ديال الماء والله. 2 كيلو البنات ديال بركوكش مع نص لتر د الماء. قالت لك عينك ميزان. انا عينك ميزان، ولكن السطر تقريبا ديال الماء. واخا تتصاوبي ورينا كيفاش غيكون. صوبوه انتم غتشوفوا ما شاء الله. وانا شفت هذا راه ديال 5 لتر. لا لا، داك فيها 1 لتر. دابا ملي درتي الماء؟ كنديروا رشيشه مليحه، قبيصه الملح. OK. غير شوية ما قبيصه الملح. ماشي بحال شكل الكسكس. لا، قبيصه تاع الملح. D'accord، نقدر نقيسو؟ قيسي، ماشي مشكل. حتى هي كيشرب. ها هو البنات رطيط، واخا درت فيه غير السيترو ديال الماء. حيت كيشرب الماء. اري نشماري. الله وحق الله ما كذبت، ناري ناري كيفكرني في الطفوله. لا عرفتي شحال هادي مش من اركان. واعر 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 واعر. شتي الريحة ديال vraiment ديال والله البنات الا ريحتو داك 2 كيلو البنات. سيروا هذا عبره بالمعلقه. ايوا حيت الناس دابا كتسول على سميتو، غنديروا ثلاثة ديال les cuillères. يلا البنات، 3 المعالق ديال زيت الاركان. البنات هانتوما البنات، ياك درت فيه 3 المعالق د اركان في 2 كيلو ديال البركوكش. والله ما نعاودش لكم، واحد الريحة طالعه ديال اركان. وقسما بالله جيهان الا هاد الريحة اللي كاينه في هاد اركان شميتها شحال هادي عند ديك كانوا البنت. كيديروا جدود. Exactement، ريحته راه رائعة رائعه، زوينة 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 بزاف. المهم البنات، هنايا حيتاش ما كتكحلش ليها هي البرمة ديالها، كدير غير الماء، وانتم الا كتكحل لكم البرمة ديروا فيها واحد نص حامضه. كطلع الغليه واحد ربع ساعه، وانتم شوفوا غادي نحطوها نزيدوها الماء. كنبداو نسقوا على الماء بارد، ياك؟ الماء بارد. الماء بارد. هاد كدير. كتكبيه دقه وحده، ياك؟ هيا. بحال شكل الكسكسو خلاص، ياك؟ بحال شكل الكسكسو، غير هذا بكوكش راه كيبغي شوية الماء. كيشرب. كيشرب الماء، كيبغي الماء. اجا بشرى تشوفي. هانتوما كيف ما شفتوا البنات، درت الماء، سقاتو مزيان، وكي قالت لكم كيبغي شوية الماء بالزايد هو على كسكسو صافي، وكتحاول تحلو هكا. منى. تقريبا اطرو نص ديال الماء. اطرو نص الماء. آه، تقريبا اللي شرب هذا، حيت كل 2 كيلو ديال الكسكسو. كل على حساب دابا. على حساب كل. غير اللي مهم البنات، ما خصوش يجي معجن، خصو يجي حبه حبه وغادي وكيرطاب. ها انتم. البنات، قالت لكم ما ترجعوش يفور حتى يبان لكم دفا وتقريبا double الحجم ديالو. شوفوا تبارك الله راه فات القصريه. لا منى كدير ليا الفلو باش يشوفوها عافاك. شفتوا البنات، راه double الحجم ديالو، وقالت لكم ما ديروش حتى يكون دافي، تقدروا تهزوه هكذا بيديكم ما يحرقكمش باش ما يتعجنش لكم. هذه الثانية اللي حيدات. هذه الثانية اللي حيدتها. اي، هذه الثانية اللي حيدات. الاولى فار ودرناها، والثانية فار وهذا حيدناها. غير اللي شرحت لنا جيهان انه قالت لك ديال الشعير كيكون 3 المرات وديال القمح كيكون 2 المرات. تبارك الله، انا راه هكا وكيبان ليا راه طيب. لا، غنزيدو الثالثة ضروري. غيضر، ياك؟ لا، ما يضرك ما حتى شي حاجه. لا، الا فوت. من الاحسن. هما البنات، اخر تفويره هي هذه، زادت له الملحة وزادت ليه اترو ديال الماء بارد دقه وحده، وغادي يبقى كتخدموا كيف ما العاده. تا هو تخليتيه يبرد شويه. تيبرد شوية رديه الفوره الثالثه. البنات، بركوكس ديالنا وجد، ها هو يا لاله، دقناه بنين، ياك جيجي؟ طايب تبارك الله. انا كيعجبني يكون طايب، فراسك انا كيعجبني مع اللبن. انا دابا العكس ديالك. عاملو العسل. ودابا غادي نديرو فيه عملو. الزبانيات. هانتوما تبارك الله ما شاء الله. هانتوما ها املو، وريهم املو ديالك سميتك. هانتوما شوفوا هاد املو، داك اللي كيكون مكرمل، شفتوه؟ املو ديالها لا يعلى عليه، زوين بزاف. انت عجبك داك النهار، زوين، وفيه دوك اللي كيكون مقرمش كيجي واعر زوين. حتى هو خطير. اركان نار ديال الصغر. سلام على السلطان الى جا سيدنا محمد، الله مع الجن. مرحبا بكم البنات. جا رائع رائع رائع، خصوصا ملي كيكون اركان والعسل واملو حرين، كيكون عندهم مذاق مغاير. اللي بغاهم راه خليت لكم النمرة ديال مونينو ناتور، عندها داكشي غزال. ونتلاقاو ان شاء الله في partie 2 في فيديو جديده.